كيف السبيل لدفع الشر؟ ما الطرق؟ حظ العراق جوار الفرس ملتصق. كيف السبيل لدفع الشر؟ ما الطرق؟ حظ العراق جوار الفرس ملتصق. أنحمل الشمس والتاريخ في دمنا كي نبرح الهم والأحزان والأرق؟ لقد بلينا زمانا في حقارتهم من قبل حتى ضياء الوحي ينفلق. من قبل ذي قار لم نلجم أعنتها، تلك الخيول لحرب الفرس تستبق. من قبل ذي قار لم نلجم أعنتها، تلك الخيول لحرب الفرس تستبق. فجدد الفتح أحقادا بخستهم، مذ قالوا إنا لهذا الدين نعتنق. أرنوا إلى العرب ما حلوا بساحتهم، في نار كسرى بيوت العرب تحترق. فلو دعوهم مجوسا في ديانتهم، ما كان أتعبنا حقد ولا قلق. مدراح كسرى تعبنا من مصائبهم، وخجر السم للإسلام يخترق. ودوخ الجن في الخبث الذي ملكوا، كيف الروايات محض الزور يخترق. ويدعون بأن الشرع منهجهم، وإن تواروا على أقداسنا بصقوا. محو العروبة والإسلام غايتهم، إذ حالفوا الروم ضد الدين واتفقوا. ويدعون النصر القدس فيلقهم، وهم إلينا بهذا الجيش ينطلق. حتى النبي تأذى من سفالتهم، وكعبة الله بالنيران كم رشقوا. وحول العرب أعداء لبعضهم، ومزقونا وذي أحوالنا فرقوا. لم يغلبونا رجالا في شجاعتهم، لكنه الشر سيف الغدر يمتشق. هذا العراق تشظى في خناجرهم، وصوت بغداد بالويلات يختنق. إذ أغرقوا الأرض جرذانا تموج بها، لتتركوا الأرض بالنيران تحترق. ما سامن القهر إلا من بني دمنا، عافوا الصهيل لأجل الفرس إذ نهقوا. وهذه الشام تبكي زهوها وجعا، مذ غادر الأهل والأفراح والألق. وأهل صنعاء ما عانوا وما خسروا، في ركب بغداد نادوا الشام والتحقوا. لا يصلح الفرس والأعراب في وطن، لو السماء بخد الأرض تنطبقوا. يا نسل ساسان، يا نسل ساسان، يا فيروس أمتنا، ستغلبون وهذا الزحف ينسحق. ستغلبون وهذا الزحف ينسحق.